السلام عليكم، أهلا بكم أحبابي، عاملين إيه؟ وحشيني جدا. النهاردة الفيديو بتاعي فيديو مميز جدا جدا. يعني في كذا حاجة، في مشتريات، في هنعمل أكل يعني حاجة حلوة للأولاد. برضو هنعمل فيه إطعام وطعام وحاجات كتيرة خالص. كملي معايا الفيديو للآخر، إن شاء الله بإذن الله هتستفيدي منه وهتتشجعي منه. وما تنسيش اللايك بتاعك، ولو ما كنتيش مشتركة في القناة اشتركي في القناة، ونسمي بسم الله ونصلي على الرسول عليه أفضل الصلاة والسلام. شوية حبة مشتريات بسيطة كده على قد الميزانية، نغير بيهم كده وكمان لرمضان. أول حاجة أنا اشتريت المفرش ده، خامته حلوة خالص خالص خالص. المفرش ده شكله برضو حلو. المتر فيه كان ب70. هو ده متر، يعني ده متر، هو كبير، يعني ممكن انتي تعملي منه مفرشين لو الدولاب عندك. انا جايبه له الدولاب عشان ان شاء الله باذن الله هرتب الدولاب وهنظمه. جايبه له الدولاب بتاعي. ممكن تفرشي بيه الدولاب بتاعك، ممكن تعملي بيه اي حاجه. او لو هتستخدمي مفرش لترابيزه فهو شكله حلو خالص. بعد كده اشتريت اللي هي الطبق السيليكون ده اللي هو بتاع الاير فراير، اللي كان عامل 30 جنيه. واشتريت الشفشق الرمضاني ده، خامته بيور 5 يعني صحي، ب30 جنيه. وبعد كده الكوستر العسل دواتي خشبي كان ب20 جنيه. برضو اشتريته، ممكن احط فيه جزازة الخل وجزازة الزيت ان شاء الله لما اشتريهم يعني اللي هي الزياتة على الرخامة. او يعني هو كده، يعني انا جايبه له رخامه، يعني مش هستخدمه في حاجه غير ان انا استخدمه ان شاء الله باذن الله في رمضان على الرخامه. كستر كده شكله شيك وحلو ورمضاني، وخامته برضو الخشبيه حلوه. بصوا شايفينه حلو خالص، بسم الله ما شاء الله. نازله السنه دي اشكال وحاجات كتيره خالص لزينه رمضان، وافكار جديده وكده. بس يعني ايه، انا اشتريت مؤقتا يعني، وحتى لو ما اشتريتش اسمي غيرت مع الاولاد. يعني جبت لهم حاجه جديده غيرت معاهم وفي نفس الوقت في امكانياتي. يعني المشتريات ديتي ما عدتش يعني هو اللي هي الحاجات الصغيرة دي كانت ب70 جنيه، والمفرش ب70، يعني مشتريات ب140 جنيه برضو غيرت يعني غيرت شوية مع الأولاد وكده. زي ما انتوا شايفين جبت لهم اللي هو الشريط ده اللي هو بتاع الزينة. كان اللي هو عليه الفانوس ده اللي هو لونه أزرق ده أو كحلي، كان ب12 ونص. الباقيين اللي هما الاتنين دول اللي هو الشكل التقليدي كان ب10 جنيه. جبته للأولاد وكده برضو علشان يعلقوا، وإن شاء الله بإذن الله نعلق زينة رمضان وكده. هما الأولاد عايزين يجيبوا في الشارع اللي هو الزينة الشراشيب دي اللي هي بتعمل صوت دي، وده يعلقوه جوه وكده. هنشوف هنعمل ايه، وإن شاء الله بإذن الله شارككم في زينة رمضان. ربنا يدينا العمر ويبلغنا رمضان لا فاقدين ولا مفقودين إن شاء الله بإذن الله. أول حاجة دخلت المطبخ بعد ما يعني ما وريتكم زينة رمضان. هعمل حاجة حلوة للأولاد. اليوم اللي أنا عملت لهم حاجة حلوة ليهم كان يوم بس هعمل حاجة حلوة للأولاد. كان اليوم ده كان يوم الخميس. كوباية مكرونة زي ما انتوا شفتوا. حطيت طبعا مية من الحنفية، ما كانتش مية يعني سخنة ولا حاجة، علشان انا طبعا احنا معتادين ان المكرونة بنحطها على مية مغلية علشان ما تعجنش. لا انا هنا عادي ان هي تعجن مني عادي، لان انا هعمل عزيزية. طريقة عمل العزيزية كده بترطب على القلب، مغذية جدا جدا، ما يحبها الكبير وما يحبها الصغير. فزي ما انتوا شفتوا حطيت رشة ملح على المكرونة صغيرة، وحطيتها على البوتاجاز لحد ما استوت معايا زيادة عن اللازم، يعني فوق السوى اللي احنا بناكله بتاع المكرونة تكتين 3 كده زيادة. زي ما انتوا شايفين، وقبل ما اخدها واضربها معايا في الخلاط ضفت لها كوباية من السكر. نفس الكوباية اللي انا حطيت بيها المكرونة ضفت منها كوباية من السكر. بعد كده المكرونة هحطها في الخلاط وهضيف. احنا استخدمت هنا يعني
نقول لتر ونص من اللبن، او لو انت بتشتري اللبن بالكيلو يبقى الكيلو هتحوشي منه كوباية من هي كوباية الشاي العادية. خلينا في لتر ونص لبن او كيلو الا كوباية لو انت هتشتري كيلو بس. وبعد كده هضرب المكرونة مع اللبن، جزء من اللبن، مش كان كمية اللبن كلها، جزء من اللبن هضربها ضرب يعني شديد في الخلاط، بحيث ان المكرونة تدوب كلها معايا في اللبن. واجي حل على البوتاجاز ومصفى، اصفي الخليط بتاعي عشان ما يكونش معايا اي شوايب او مثلا اي حاجة من المكرونة، او في بعض من المكرونة يكون ما استواش معايا فينزل معايا في المص. الحمد لله هي يعني ايه كانت مستوية وكانت تمام. الحاجات دي اللي هي البسيطة دي معتادة وعادية، يعني لما تكون مثلا المكرونة فيها كسر من المكرونة الصغيرة والبتاع، مش يعني ايه بتصفيها وكده. يبقى زي ما انتوا شايفين طريقة عملي للعزيزية، جبت كوباية من المكرونة اللي هو المج العادي بتاع الشاي، حطيته يستوي بمية باردة على البوتاجاز مع ذرة من الملح، استوي زيادة عن يعني فوق السوى العادي اللي احنا بنسويه. بعد كده ضفت عليه كوباية من السكر واخدته على الخلاط بتاعي، ضربت معاه نص كمية اللبن بتاعتنا اللي هي او الحليب اللي هي اللتر ونص من الحليب، وبعد كده صفيتهم ونزلت بيهم في حلة على النار. وقبل طبعا ما الخليط يسخن معايا لان اللبن كان بارد، فالخليط معايا بارد، هضيف معايا كوباية. انا ليه ضفت النشا على طول؟ المفروض ان من المفترض ان انا بجلب النشا بره في مية، انا ضفته على طول لان كان السائل اصلا معايا بارد. يعني انت لو كان اللبن معاكي المكرونة سخنة واللبن معاكي سخن، اوعي تضيفي النشا على طول على الخليط بتاعك، لا بتجلبيه في مية، كوباية مية صغيرة او نص كوباية مية صغيرة، او جزء من اللبن اللي احنا هنكمله، يعني هنكمل بيه وتضربيه بره او تخلطيه بره وتضيفيه على الخليط. انا نظرا لان الخليط كان معايا اللبن كان ساجع، يعني انا غلياه قبل كده وساجع، فانا ايه الخليط بارد معايا فضفت النشا على طول. ماشي. زي ما انتوا شايفين ضفت النشا 3/4 كوب من نفس الكوب اللي احنا عملنا بيه المكرونة، ضفنا بيه السكر 3/4 كوب من النشا زي ما انتوا شايفين. هنا دي هتكون معلقة من الكريم شانتيه، طبعا اختياري، حابة تضيفيها حبة مش حابة براحتك، بس هي بتدي التست كده شوية حلو للعزيزية. وهنا معلقة كبيرة من اللبن البودرة، معلقة كبيرة من اللبن البودرة برضو بتدي تكة وطعم حلو للعزيزية بتاعتي. يبقى العزيزية مفيش أسهل من كده، مكونات بسيطة جدا، مكونات غذائية يعني غذائية للأولاد. لو هم الأولاد بيحبوا الحلو وكده ومحتارة تعملي لهم ايه، تعملي لهم العزيزية دي لبن، نشا، يعني هي تعتبر مكونات نشوية واللبن، فهي مغذية فعلا للأولاد. يعني كمية اللبن حلوة فيها مع المكرونة، حلوة جدا للأولاد، وأنا عندي الأولاد بيحبوها وكده. بتحسيها حتى لو انتي أكلتيها في الشتاء، ما احنا عاملينها في الشتاء، بترطب كده عن المعدة. ولو المعدة فيها مثلا سخونة، فيها أي حاجة تلاحظيها إن هي بترطب معاكي على المعدة. بصوا كده تمام. أنا بجلبها طبعا، لازم أنا أجلبها علشان إيه ما تكتلش مني أو إن هي يعني يتخرز مني. طبعا هضيف يعني حاجة بسيطة من الفانيليا السايلة، بتديها تست وريحة إيه حلوة. طبعا هفضل اقلب في الخليط ده لحد ما يوصل معايا لقوام المهلبية. القوام بتاع الخليط بتاعي بيكون زي قوام المهلبية، او اللي مش عارف قوام المهلبية بيكون ايه هنقول زي قوام الكيك، زي قوام الكيك، يعني ممكن نقول اتقل سنة من قوام الكيك. طبعا انا هنا نفس عمل المهلبية تقريبا، اول ما تبتدي تعمل معايا بجليل كده يبقى خلاص انا النشا خلاص هيدخل في السوا.
لان انا لو ما خليتهاش غلت معايا وعملت كده، النشا بتاعي هيعمل ايه؟ هيكون يعني طعمه ظاهر او طعمه مش مستوي. بعد كده بجيب صينية اللي انا هعمل في الصينية اللي هي اكبر صينية في الطجم اللي هو بتاع البسبوسة. معايا هنا سمنة بلدي. لو انتي هتدهني الصينية بتاعتك سمنة بلدي هتديها تست حلو. او المهم يعني ادهنيها سمن علب عادي. لو انتي ما عندكيش سمن بلدي ادهنيها ممكن زبدة عادي. بس ما تدهنيهاش زيت، ما تدهنيش زيت. يعني انت ادهني مادة دهنية، سمن بلدي، سمنة عادية، زبدة، ما تدهنيش زيت. ماشي، اتفقنا على كده. وانزل بالخليط بتاعي. شفتوا انتوا القوام بتاع الخليط بتاعي عامل ايه؟ بصوا زي ما انتوا شايفين، بسم الله ما شاء الله. هسيبها بقى تهدى معايا شوية وهقول لكم تعملوا ايه. وان كنتوا وصلتوا معايا لحد هنا ما تنسوش الاشتراك في القناة فضلا منكم وليس امرا. واكتبوا لي كده تعليق يشجعني ويحفزني كده، واشوف ان الفيديو حاز على اعجابكم ولا ايه. بعد كده انا سبتها تتهوى او الوش بتاعها يشد عشان اعرف احط عليه الطبقة اللي انا هحطها دلوقتي. حوالي يعني 10 دقايق. سبتها 10 دقايق. طبعا هي ما كانتش بردت، هي الوش شد معايا بيجي جامد يعني. احط ايدي عليه ما فيش حاجة بتلزق في ايدي. بعد كده بجيب معلقة من السمن البلدي او السمن العادي او الزبدة، واروح خلطة معاها معلقة من الشربات عادي او السيرب اللي احنا بنعمله للحلويات. ده المسؤول عن لون العزيزية اللي هي بتبقى مدياك اللون المكرمل الحلو، اللون اللي بيبقى يكون على وشها. فهدهن الوش دهين، يعني دهان عادي كأني بدهن اي حاجة بالمنظر ده، علشان لما تدخل الفرن تديكي ايه سوى للوش حلو. اول حاجة طريقة تسويتها اسفة، طريقة تسويتها. بسخن الفرن حلو خالص. بولع طبعا الفرن اللي هو من تحت الوحدي ده، بسخنه على الاخر. وبعد كده بطفي من تحت لانها مش بتستوي من تحت. وبعد كده بحطها على الرف من تحت خالص. وبعد كده بعمل ايه؟ بدخلها تحت الشواية، بس ما بتكونش تحت الشواية مباشرة، بحيث اني لو دخلتها تحت الشواية مباشرة هتتحروج منك بسرعة، مش هتاخد اللون الحلو. بس وبعد كده هي ما بتستويش من تحت، هي مستوية وبتطلعيها تهدى شوية، تدخليها التلاجة وبتقطعيها، وبتكون احلى عزيزية ترطب على الجنب. برضو في نفس هو في نفس اليوم تقريبا كل الحاجات دي. ايوه هي في نفس اليوم. او قررت يعني ان انا اعمل اطعام. هعمل اطعام في حدود الامكانيات اللي متوفرة معايا. فقررت ان انا اعمل كفتة مشوية. الحمد لله ربنا بارك فيها وطرحت كتير خالص والصباع ما كشش. وطبعا انا نزلت طريقة على القناة بتاعتي كذا مرة طريقة عمل الكفتة المشوية. عملتها كتير خالص، وفي فيديو فات انا عاملة فيه طريقة عمل كفتة الرز والكفتة المشوية وطريقة عمل البرجر وتقسيمة حلوة للحوم. ان شاء الله هسيبه لكم في شاشة النهاية. فانا عملت كفتة مشوية وهعمل جنبها رز وهعمل كده طعم. ال- الغرض من ان انا اقول لكم على موضوع الاطعام دوتي ان انا اشجعكم. زي ما بيقولوا كده ان اللجم بتزيل النقم. يعني اي حد حاسس بضيق، اي حد حاسس ان هو صايبه هم متضايق، عايز في كرب في حياته يفك، مستني حاجة وان شاء الله تجيلها له بخير، فعليه بالاطعام. فعلا الاطعام حاجة كويسة جدا. وفعلا فعلا يعني لو الواحد عنده كرب بتزيل الكرب، لو عنده هم بتزيل الهم. فعليكي بالإطعام. الإطعام حاجة كويسة. اعملي مقدرتك على حسب، مش شرط تعملي حاجات يعني تكون مبالغ فيها. مش قادرة تجيبي لحوم مثلا، جيبي لحمة مفرومة واعملي كفتة تدي معاكي كمية أطباق كبيرة.
مثلا يعني حاولي فراخ بتاع، حاولي اي حاجة متوفرة عندك في البيت اطعمي منها. حتى لو هقولك سندوتشات فول وطعمية، فول سندوتشات طعمية، اي حاجة في الدنيا اطعمي، تصدقي يعني لو بشق تمرة. آه، كله ده صدقة، وكله ده في ميزان حسناتنا إن شاء الله بإذن الله، ويوسع ربنا رزق، يوسع ربنا رزقي ورزقكم إن شاء الله. فأنا عملت طبعا الكفتة، وصبعتها وانا قاعده كده في الارض، وحطيتها معاكم في الصينيه، وانا عملتها في الفرن اللي هو البلدي، اللي هو الفرن اللي هو الغاز، حطيتها فيه. وبسم الله ما شاء الله، وادي الرز زي ما انتم شايفين عملته وجسمت، ده جزء طبعا من الوجبات، بوريكم شكل الوجبات عملتها ازاي. استخدمت هنا انا الاطباق اللي هي الحراريه ديتي. حطيت رز وفوقيه صباعين من الكفتة، يعني هو بسم الله ما شاء الله الصباع كان كبير، وسبحان الله ما كشش مني، وبحس ان الكمية ربنا بارك فيها وزادت وطرحت، وادتني كمية لو انا هعملها لبيتي مش هتديني كمية يعني كد الكمية اللي اديتها لي. يعني صراحة رمى معايا، اللحمة رمت معايا، الصباع ما كشش مني. فانا بقول لكم حاولوا انكم انتوا تتصدقوا او تعملوا اطعام باي حاجة موجودة عندكم في البيت ان شاء الله باذن الله. ربنا ييسر امورنا كلنا. وما تنسوش الاشتراك في القناة وتدوسوا على اللايك، والسلام عليكم.